ماذا قال ريبيرو بعد خسارة الأهلي أمام بالميراس في كأس العالم للأندية؟ تحدث الأسباني خوسيه ريبيرو المدير الفني للنادي الأهلي عن خسارة الفريق أمام بالميراس البرازيلي في المباراة التي أقيمت بينهما مساء أمس الخميس في إطار منافسات بطولة كأس العالم للأندية. وتلقى النادي الأهلي الخسارة أمام بالميراس بهدفين دون رد، وذلك في الجولة الثانية من مواجهات المجموعة الأولى لبطولة كأس العالم للأندية المقامة في الولايات المتحدة الأمريكية. وبتلك النتيجة يحتل فريق النادي الأهلي المركز الرابع والأخير في ترتيب المجموعة برصيد نقطة واحدة، وتبقى له مباراة الجولة الأخيرة أمام بورتو البرتغال. وقال ريبيرو خلال التصريحات عبر الموقع الرسمي للنادي الأهلي بعد المباراة: الفريق أغلق ملف مباراة بالميراس وسيتم التحضير لمواجهة بورتو المقررة يوم الثلاثاء القادم. وأضاف ريبيرو: توقف مباراة بالميراس بسبب الأحوال الجوية أثر على نسق اللعب، واحتجنا إلى إجراء 4 تغييرات مع استئناف المباراة في محاولة للعودة إلى مستوى اللعب الذي قدمه الفريق قبل التوقف. وأضاف ريبيرو: لم يكن لدينا الوقت الكافي لإجراء تغيير كبير في طريقة اللعب بسبب الوقت القصير الذي تولى فيه الجهاز المسؤولية، ونحاول على قدر استطاعتنا أن نحسن الأداء. وأضاف: الأهلي يشارك في كأس العالم للأندية بعد موسم طويل وشاق على اللاعبين. رأيك في تصريحات ريبيرو مدرب الأهلي ومبرراته للخسارة أمام بالميراس بهدفين مقابل لا شيء؟ ما تنساش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلك كل جديد. تصريحات مروان عطية ومحمد علي بن رمضان بعد الخسارة من بالميراس بنتيجة 2-0 في دور المجموعات في كأس العالم للأندية. علق ثنائي الفريق الأول لكرة القدم بالنادي الأهلي مروان عطية ومحمد علي بن رمضان على الخسارة التي تعرض لها الفريق أمام بالميراس بهدفين دون رد في كأس العالم للأندية. وقال مروان عطية في تصريحات عبر قناة أون سبورت: اللعب الساعة 12 في هذا الطقس السيء أمر صعب لكنه ليس مبرر للخسارة. تحدثنا مع بعضنا البعض أنه يجب أن نركز أكثر في المباريات القادمة، المدرب جديد ولكن نحن كلاعبين لابد أن نكون مسؤولين ويؤدي كل لاعب ما عليه. وأضاف مروان عطية: كنا نريد أن نسعد الجماهير لكن قدر الله ما شاء فعل، ما زالت لدينا فرصة في التأهل حال فوزنا في المباراة القادمة أمام بورتو البرتغالي وسنحاول تصحيح الأخطاء. وأضاف محمد علي بن رمضان: علينا أن نتحمل المسؤولية، ما زالت لدينا فرصة في التأهل من المباراة القادمة، علينا التركيز والمنافسة كبيرة، كل ما علينا أن نكون مركزين في التفاصيل الصغيرة والكبيرة ونحقق الفوز ونسعد الجماهير، وأن نقاتل في المباراة القادمة أمام بورتو البرتغالي من أجل التأهل وإسعاد الجماهير. ما تنساش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلك كل جديد. تصريح تريزيجيه بعد الخسارة أمام بالميراس ورد فعل الأهلي أمام بورتو في المباراة المقبلة. أكد محمود تريزيجيه لاعب النادي الأهلي أن الفريق سيقدم رد فعل قوي في المباراة القادمة ضد بورتو البرتغالي بمنافسات كأس العالم للأندية. وقال تريزيجيه في تصريحات لموقع فيفا: بالطبع لسنا سعداء بخسارتنا أمام بالميراس، لكن لدينا مباراة أخرى ونأمل أن نفوز ونتأهل. وأضاف تريزيجيه: سيكون الفريق بأكمله أفضل في المباراة القادمة بالتأكيد، لأننا جئنا هنا لتحقيق شيء ما، وإن شاء الله سنقاتل من أجل التأهل في المباراة القادمة. وتابع تريزيجيه: الفريق بالفعل سيقدم رد فعل قوي في المباراة القادمة ضد بورتو البرتغالي، لم يكن يومنا في لقاء بالميراس. بورتو فريق كبير وقوي ونحن أيضا فريق كبير ونحن أقوياء وسنقاتل من أجل التأهل. ويلتقي الأهلي مع بورتو في الجولة الثالثة في مواجهة دور المجموعات لبطولة كأس العالم للأندية وذلك فجر الثلاثاء. وكان الأهلي قد خسر أمام بالميراس البرازيلي في لقاء الجولة الثانية من دور المجموعات في كأس العالم للأندية بنتيجة 2-0، وتعادل في مباراة الجولة الأولى مع انتر ميامي الأمريكي 0-0. ويتواجد الأهلي في المركز الأخير والرابع بنقطة واحدة في دور المجموعات في كأس العالم للأندية. ما تنساش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلك كل جديد.